فيلم اتعرض على اكتر من 7 ممثلين ومحدش كان راضي يمثله. اغلب الناس كانوا شايفينه فيلم مش كويس اصلا وانه مستحيل ينجح. قعد اكتر من 5 سنين عشان يتعمل واتكتب منه مش اقل من 20 درافت عشان يوصل للتكوين الاخيره دي. فيلم بدأ بمخاوف كتيره وكله كان شايف انه ما يستحقش المجهود اصلا، لكن في النهايه اتقلب لسلسله تعتبر الانجح الفتره الاخيره. بيشارك فيه تايسون فيوري وكريستيانو رونالدو، بيظهر فيه كانه مشارك في الفيلم بفيديو مسجل. وتقريبا اغلب عتاوله ممثلين مصر شاركوا في السلسله دي، وده كله كانت نتيجته ان الجزء الثالث من الفيلم الاعلى تحقيقا للايرادات في تاريخ السينما المصريه. بعيدا عن ان ال5 ممثلين اللي هم يعتبروا ابطال الفيلم نجوم تقال، لكن كمان هتلاقي السلسله مجمعه عدد كبير من الممثلين الكبار اللي مش سهل تشوفهم كلهم كده في عمل واحد. محمد ممدوح، خالد الصاوي، اياد نصار، آسر ياسين، وده غير الممثلين التانيين وضيوف الشرف. فاحنا هنا تقريبا بنتكلم في سلسله مشارك فيها اكتر من 20 ممثل تقيل، ودي حاجه الصراحه تخليك تستغرب شويه ازاي الفيلم اللي شارك فيه العدد الكبير ده من الممثلين لما اتعرض على الممثلين في الاول كلهم كانوا بيرفضوه. الجزء الاول من الفيلم اتعرض على احمد السقا، آسر ياسين، باسم سمرة، عمرو سعد، محمد رجب ومحمد رمضان، وكل ده ما كانش في حد فيهم راضي يمثله. طب ليه؟ ولاد رزق ده ما كانش فيلمي، كان فيلم فلان وفلان وفلان وفلان، وكل شويه حد يقراه ما يعجبوش. قبل ولاد رزق كانت السينما المصريه بتميل اكتر للبطولات الفرديه، واغلب الممثلين الكبار كانوا بيرفضوا يشاركوا في افلام ببطولات جماعيه، وده عشان ببساطه البطوله المطلقه بتبرزهم اكتر، وعشان برضه بيخافوا ان دورهم يبقى اقل اهميه او ما يبقاش مؤثر زي باقي الادوار. فالفكره دي وقتها كانت مخاطره لاي نجم انه يدخلها، اللي هو انا هوجع دماغي ليه يا عم، فاهم؟ ما تخليني في البطولات الفرديه. في الفتره دي يمكن فكره انه تعمل فيلم مجموعه اخوات، النجوم في الوقت ده خافوا منه، زائد ان ما كانش فيه فيلم تاني ممكن نقارنه بولاد رزق وقتها عشان نتوقع الفيلم ده هينجح ولا لا، بسبب ان فكرته كانت مختلفه تماما عن اي حاجه اتعملت قبل كده. ولاد رزق كان معمول ميكس بين الاكشن المصري الشعبي وعالم الجريمه بتاع السينما الامريكيه، وكل ده تحت بطوله جماعيه. فالنوع ده قبل ولاد رزق ما كناش نعرفه قوي وما كانش منتشر اصلا وقتها، فالممثلين ساعتها كانوا شايفين ان الفيلم غالبا هيفشل اصلا. ولاد رزق كميه الناس اللي قالوا الفيلم ده هيبقى وحش او بلاش الفيلم ده يتعمل، وناس شغاله جوه الفيلم. صناع الفيلم ساعتها كانوا متسوحين بقى، الفيلم مش راضي يتعمل، واللي مصعب الموضوع كمان ان هما ما كانوش بيدوروا على اي ممثل وخلاص، لا ده كان لازم البطل يكون واحد اسمر وشكله شعبي وجاي من الشارع وشكله مصري كده ابن بلد. فتمام يا عم، خلاص ماشي، احمد عز بطل الفيلم بقى. احنا كنا رايحين بشكل تاني، اسمر وحد شكله تحس انه طالع من الحاره وكده. يلا يا عم انت رصاصة الحديد اللي انت جاي منها، يلا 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 يا حاجه. احمد عز جاي من ملاك اسكندريه، الشبح، المصلحه، وافلام كتير قوي ببطولات جماعيه، فالموضوع بالنسبه له ما كانش فيه مغامره اصلا، هو متعود على التركيبه الجماعيه دي وبيحبها. بس كان اختيار احمد عز لبطوله الفيلم صدفه اصلا. مخرج الفيلم طارق العريان قال ان هو اتقال له ان احمد عز قدامي هو في الجيم، ايه رايك ان هو اللي يبقى البطل؟ وعجبته الفكره. ايه رايك في احمد عز؟ انا شايفه بيتمرن قدامي هنا، قلت له احمد عز ابيضاني وعينيه زرقاء وبتاع لي، طب وليه لا؟ وده اللي خلانا شفنا احمد عز في شكل جديد عليه قوي. احنا دايما متعودين على احمد عز الشيك الامور، ما شفناش احمد عز بيمثل شخصيه زي بتاعت رضا دي. ومن وجهه نظري الصراحه ان لو كان ممثل الفيلم واحد شكله ابن بلد بقى واسمر وكده ما كناش نتشد ليه اصلا، اصل ده الطبيعي، انت ما فاجئتنيش في حاجه، فاهم؟ لكن الصدفه دي بقى كانت واحده من اهم اسباب نجاح الفيلم. اسمعي يا منطقه، البنت حنان بنت الحاج حسين تخصني. تمام، حابب افكرك انك تعمل سبسكرايب لو لسه ما عملتش، عشان الشانل دي هتاخد منها تفاصيل في مجالات كتير قوي هتعجبك يعني. وتعالى اقول لك قصه الفيلم في السريع عشان لو انت ناسيها ولا حاجه. فيلم ولاد رزق بيحكي عن 4 اخوات اتربوا مع بعض بعد وفاه ابوهم، وبسبب انهم ما كانش معاهم فلوس في الوقت ده دخلوا عالم الجريمه عشان يلاقوا طريقه يعيشوا بيها. لكن بعد عمليه سرقه فاشله حياتهم بتتقلب وبيتعرضوا لخيانه بتهدد علاقتهم ومستقبلهم. انا رايح لاسم يا رضا، اعمل محضر، انا اعمل محضر. مؤلف الفيلم صلاح الجهيني والمخرج طارق العريان وهما بيبنوا الفيلم كان عندهم مشكله، وحرفيا المشكله دي لو ما اتحلتش صح الفيلم هيبوظ. شكرا. المشاهد اللي داخل يتفرج على الفيلم هيشوف فيه اتوبيس ممثلين، فهم ازاي هيخلوا المشاهد يفهم الشخصيات الكتير قوي اللي في الفيلم دي، وبالذات ال4 اخوات ابطال الفيلم، وكل ده يكون بشكل سهل وواضح ويتاثروا بيهم كمان. وهنا هنعدي بشويه حاجات بقى كده. اولها الفيلم للكبار فقط. ولا عليا الحرام من دي لو ما نطقت لخلي شفيقي علقك خلف على فين الباب ده. فيلم ولاد رزق اتبنى بشكل اساسي على فكره الواقعيه والتفاصيل الزياده شويه في تقديم الشخصيات والحوارات من غير تزويق او مثاليه، وحاجه زي دي زي ما هي حلوه كواقعيه وبتخليك تحس ان الشخصيات حقيقيه كده، بس لها عيوبها.
وعيوبها هتشوفها في الالفاظ الكتير وجراءه اللغه اللي الشخصيات بتتكلم بيها اللي ممكن نكون مش متعودين عليها قوي في السينما بتاعتنا. يجي واحد بقى يقول لي يا عم لالا هي الواقعيه مش هتيجي غير بالالفاظ، ساعتها هقول له ما شاء الله حضرتك مسكت يعني في جزئيه مهمه جدا، بسم الله ما شاء الله على حضرتك. الفكره هنا ان الفيلم عايز يخلق شخصيات قريبه جدا من الواقع، هو جايب لك مجرمين من حواري شعبيه كل واحد فيهم عنده مشاكل واضحه في اخلاق، مش علماء يعني. وزي ما عاطف قال بص يا باشا، يعني اصل دول مش مبشرين بالجنه، دول حراميه نصابين. فتفاصيل زي طريقه كلامهم، العيوب الشخصيه زي الانانيه والاندفاع، شرب الكحوليات والدخان، كل ده عمل طبقات للشخصيات وخلانا نفهمهم جدا ونصدقهم. والتفاصيل دي كلها كانت مهمه قوي ان اي مخرج هيعمل فيلم يوضحها، واكيد برضه مش شرط بنفس الطريقه لان كل مخرج وليه مدرسته، بس في الاخر لازم انا كمشاهد توصل لي التفاصيل دي عشان افهم الفيلم. المخرج طارق العريان بقى ابدع الصراحه في عرض التفاصيل حتى لو كانت صغيره، مثلا خلاك تشوف ولاد رزق بيتصرفوا ازاي لما بيكونوا تحت الضغط، زي عاطف لما كان بيقول انا ورجب فاخدين في الباس. رجب ده يعتبر مثل الاعلى، يعني نعتبر اكننا يعني فاخدين في الباس كده. وزي ما انتوا عارفين ان فاخدين في الباس دي الفيرجن المحترم من المثل، بس علشان عاطف مش محترم وشوارعي والظابط عمال يزعق فيه فمضغوط ومتوتر، فكان هيتلخبط وهيقول المثل العادي اللي كلنا عارفينه، فهتلاقي حرف الطه اللي في اول المثل وقف على لسانه كده بعدها رجع صححه يعني. رجب ده يعتبر مثل الاعلى، يعني نعتبر اكننا يعني فاخدين في الباس كده. تفاصيل الشخصيات ظهرت لنا برضو في ان كل شخصيه ليها بصمتها الخاصه، كل واحد فيهم ليه طريقه كلام ونطق ودوافع معينه. رضا مثلا بيتكلم بعوجان بقه وبتاع وعنده لازمه في كل مره بيتعصب فيها الله الله الله. ربيع هو الاخ الطماع المتسرع اللي بيحب نفسه بالفلوس، وهم صغيرين لما الفلوس اتقسمت بالعدل زعل عشان اتساوى باخواته. هو انت هتسويني بالذئب لو الجربوع ده؟ لما سرقوا بنك وكل واحد فيهم خد 92,000 جنيه هو الوحيد اللي اعترض على المبلغ وشاف انه قليل، ولما قالوا كل واحد يدي 500 جنيه لعاطف حلاوه اخوه يعني وكده ما كانش عايز يطلع 500 جنيه من 92,000 جنيه. كل واحد طلع له 500. 500 ايه؟ 500 عفريت لما يركبوه. ربيع برضو دايما بيقول كلام مميز وسط القعده او لما يكونوا بيعملوا عمليه. ايدك ورا ظهرك، تعاطفك لوحده مش كفايه. العيال دي بعد اول طلقه في الهوا بتقلب انارب. وهتلاقي بقى ان هو بيسف كتير قوي طول الفيلم. ما تقلع يا ايه العياد، ودي هدومك لعمك رجب. وعاطف برضو اللي طبعا كلنا واخدين بالنا من طريقه كلامه اللي بيبان فيها عبيط، بس الجامد فشخ في الموضوع بقى والنقطه دي انا قعدت شويه عشان اترجمها، ان بسبب ان رجب وعاطف مبدلين الادوار مع بعض والمفروض ان رجب ده اصلا مش عبيط وشخص عاقل عادي في الفيلم، هتلاقي بالرغم ان هو عبيط ساعات بيبان فيه لمحه من المثقف اللي بيعرف يتكلم، ودي بانت بقى في الكلمات اللي كان بيقولها وسط الكلام من غير قصده. وعلى طول معاهم وبحتك بيهم يا باشا. نبذه مختصره عن حياته. ألضم والدم الحواديت في بعضيها. جزئيه في جزئيه نسيت اقولها لحضرتك. عشان كده هتلاقي الظابط كان بيضحك ضحكه استغراب وبيسترس دايما على الكلمات دي. بتاعتك حلوه نفسه دي عاطف. ماشي يا اخويا. ألضم جزئيه برضو. طارق العريان معروف ان هو بيعشق التفاصيل في عرض الشخصيات، خصوصا بقى في طريقه كلامهم. الموضوع مش بيكون مجرد صدفه او ارتجال من الممثلين، لا. احمد السقا مثلا في فيلم تيتو في المشهد لما كان بيتكلم مع خالد الصاوي وقال له الفلوس هي اللي تخليك محترم، عاد المشهد ده كذا مره بسبب ان احمد السقا بطبيعته سريع في الكلام وعنده باور كده في الاداء، فكان طارق العريان بياكد دايما على السقا ان هو يكون بيتكلم دايما في الفيلم ببطء ويبقى قلقان كده وهو بيتكلم. محدش سألني اصلك ولا فصلك، عشان المفروض ان شخصيه احمد السقا في الفيلم ان هو واحد بيخاف ان هو يطلع كلام غلط او ما يكونش مناسب للناس اللي حواليه بسبب شعوره بان هو مجرم او ان هو شخص وحش وسط ناس نظيفه وكويسه. وانا قلت له الشخصيه دي بطيئه جدا، بتفكر بتتكلم ببطء وبتبقى قلقانه وهي بتتكلم. لما بتجمع بين مكان الكاميرا، حركتها، واماكن الممثلين في المشهد بيبقى عندك عدد لا نهائي من المشاهد السينمائيه. اضرب يا حبيبي. هو تقول كل كادر في الفيلم هو فرصه لحكي قصه كامله بتفاصيل غير مباشره. اسمك ايه يا عاطف يا باشا. هات يا شفيق. هات يا شفيق ليه يا باشا؟ بس للاسف معظم المخرجين بيستخدموا دايما التصوير التقليدي والنتيجه بتطلع افلام شبه بعض شكلها مكرر وما فيهاش روح ولا عمق حقيقي. في فيلم ولاد رزق هتلاقي دايما الكاميرا بتبقى ورا حاجات، كرسي، كنبه، حيطه. طب ليه دايما طارق العريان زنينا في اغلب مشاهد الفيلم كاننا حراميه كده او كاننا بنتفرج واحنا مستخبيين ورا حاجه؟ الموضوع وصل ان الكاميرا كانت بتصور مع رجب وهو بيعمل حمام. ولا عاطف انت بتعمل ايه؟ دي ريحه حلوه قوي. انت اللي ريحتك جامده يا رجب. والزنقه دي هتشوفها اكتر بقى في اغلب المشاهد اللي بيبقى فيها حوارات ما بينهم جوه الشقه، عشان هو فعلا عايز يدينا شعور كاننا بنتجسس او مستخبيين وبنتفرج عليهم من بعيد.
طب ماشي يا شيماء انا مستنيك. في فيلم ولاد رزق هتلاقي مشاهد كتير قوي الكاميرا مان بيصور بزاويه يبان فيها كانه مستخبي ورا حاجه ومش عايز حد يشوفه، وده اسلوب سينمائي استخدمه طارق العريان ومازن المتجول مدير التصوير عشان يدولك الاحساس ده. ودي كانت انجل مناسبه قوي لفيلم زي ولاد رزق اللي بيدور حوالين الجريمه والعصابات وعدم الثقه. زاويه زي دي هتزود التوتر والدراما في المشاهد اللي فيها حوارات ما بين الشخصيات، بالذات جدا بقى جوه الشقق. في المشهد اللي رضا دخل فيه الشقه على حنان لما كان في عريس بيتقدم لها، مين فيكم اللي جاي يشبك؟ انت يا؟ لما الخناقه خلصت ورضا وحنان بقوا لوحدهم في الاوضه، طارق العريان وسط الاوضه الصغيره جدا دي قام رامي لك الكاميرا ورا قصريه الورد اللي في اخر كورنر في الاوضه. كل ده بقى عشان يخلي عندك شعور ان هم فعلا لسه لوحدهم، ويديلك احساس كده انك بتتجسس عليهم وعايز تشوف اللي هيحصل. طب حرامي وعارفينها، انما كمان بلطجي. لما رضا واخواته اتخانقوا في الشقه وكل واحد فيهم قاعد يزعق في التاني، الكاميرا مان بيوري لك المشهد من بره البيت اصلا وحاطط الكاميرا ورا الشباك عشان يديلك احساس المراقبه وانك بتشوف مشكله مش صح انك تشوفها. وبرضه هم بيجهزوا عشان يهربوا بعد ما العمليه فشلت وكانوا خايفين من المعلم صقر، الكاميرا جابتهم برضه من بره الشقه من ناحيه الشباك. الاسلوب ده في التصوير مش بس اضاف للمشاهد قوه وخلاها عميقه، ده كمان خلى المشاهد فيها واقعيه واحساس كبير قوي كده بالعشوائيه. لما الكاميرا تكون محشوره وسط المشهد بدل ما تكون في وضعيه معينه كده ومرتبه، ده بيخلي المشاهد يحس ان هو موجود معاهم جوه القعده كانه واحد من العصابه. يا اسطى انت عايز ايه اكتر من ان دراع احمد عز في المشهد ده كان واكل نص الشاشه؟ انت حرفيا بتتفرج كانك قاعد جنبه في وسطهم. هتلاقي الكاميرا بتلف على كل واحد بشكل عادي جدا وطبيعي كأن مفيش حاجه، يعني كانك قاعد في النص كده. فانت هنا مش هتستغرب لما تلاقي ايد احمد عز هي اللي بتقفل الكادر كله بقى، وده كله عشان الكاميرا تنقل على الفيشاوي عادي بقى، فاهم؟ ما انت قاعد معاهم. ربنا يخليك. مكني اهو. طيب ماشي، الحته الجايه دي حلوه يا جدعان فركزوا معايا. بعيدا ان اللون الاحمر كان موجود بشكل كبير قوي على مدار الفيلم بسبب ان طارق العريان كان عايز يعكس بيه التوتر والخطر، بالذات مثلا في اكتر مشهد كان فيه اكشن بتاع النايت كلاب. اللون الاحمر عموما كان اختيار مناسب جدا فعلا للمشاهد دي، ومخرجين كتير قوي بيستخدموا اللون الاحمر في مشاهد الاكشن بتاعت البارات والكلابات زي سكورسيزي مثلا في فيلم جود فيلز. بس انا اكتر حاجه عجبتني بقى لون العربيه الاصفر. هو ليه طارق العريان كان مخلي العربيه اللي يركبوها يبقى لونها اصفر؟ اختيار طارق العريان لعربيه لونها اصفر كان ذكي جدا. في افلام الجريمه والعصابات الربط بين الالوان والشخصيات في الافلام بتكون حاجه مهمه جدا في السينما. في فيلم زي جود فيلز اللي لسه قايل لك عليه ده، في المشهد ده العصابه عملت اكبر عمليه سرقه في حياتهم، ولما واحد من العصابه اشترى عربيه كانوا ممكن يخلوه يشتري عربيه بيضه فضي او اي لون عادي من اللي بنشوفه يعني، لكن لا، العربيه كان لونها بامبي. المخرجين دايما بيختاروا الوان جريئه للعربيات عشان تبقى علامه مميزه للشخصيات اللي في الفيلم. يعني مثلا لو البطل متمرد او خارج عن القانون ممكن يركب عربيه لونها احمر او اصفر زي فيلم تاكسي درايفر مثلا. لو عايزين نظهر شخصيه غامضه وقويه ممكن تكون راكبه عربيه سوداء زي فيلم ذا جاد فازر مثلا. لو شخصيه راقيه ومعاها فلوس وغنيه ممكن تكون العربيه لونها فضي او بيضه زي وولف اوف وول ستريت. دايما العربيه اللي بيركبها البطل في الافلام بتبقى عنصر مهم للمخرج، لان ببساطه العربيه اختراع عبقري ان انا اجذب بيها عين المتفرج. No. My Ferrari was white like Don Johnson's in Miami Vice, not red. هل كل الاسباب اللي انا قلتها لك دي كانت الوحيده اللي خلت ولاد رزق يبقى افتتاح لسلسله افلام ممكن تكون الانجح من فتره كبيره؟ عشان اكون صريح معاك، ولاد رزق في حاجات كتير قوي تسويقيه حصلت ساعدت في نجاح الفيلم. واحده بقى من الحاجات دي مهرجان اسود الارض اللي كانت الاغنيه الرسميه للفيلم. المهرجان ده لما نزل تقريبا مصر كلها كانت بتشغله. المهرجان ده جاب 110 مليون مشاهده على اليوتيوب، الرقم ده اكتر من 40 ضعف الاعلان الرسمي بتاع الفيلم ذات نفسه، ودي حاجه ساعدت طبعا في تسويق الفيلم. الحاجه الثانيه المشهد بتاع تعالى الاهلي يا رضا. بطولات. المشهد ده بسيط لكن انت هنا بتستهدف فئه كبيره جدا من المصريين الاهلاويه، مشهد اهلاويه كتير هتستخدمه على الفيس وتشيره، ودي حاجه طبعا هتساعدك جدا في التسويق للفيلم. ولاد رزق ما اعتمدش في التسويق على البوسترات والاعلانات التقليديه، لكنه استخدم الذكاء السينمائي في التسويق اللي كان سبب كبير جدا في انتشار الفيلم. اللي حصل في فيلم ولاد رزق هو درس حقيقي لاي حد في الدنيا. الفكره اللي بدات من مشروع محدش كان مصدق فيه بقت واحده من انجح السلاسل السينمائيه في مصر، وكل ده حصل لان في ناس امنت وصبرت وكملت للنهايه. فيلم ولاد رزق من اكتر الافلام الصراحه اللي انا بحبها، واللي هو الصراحه كان عندي تحدي كبير قوي في ان انا انزله فيديو. لو حابين نعمل متاكد انك شفت ولاد رزق الجزء الثاني والثالث اكتبوا لي في الكومنتات، هستنى رايكم بجد، محدش يكسل يعني. وده الانستجرام بتاعي لو حابب ان احنا نبقى اصحاب او تبعت لي اي حاجه يعني هستناك. بس كده، كان معاكم عبد الله لال، سلام.